السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهارده شباب عندنا بوكلين دوسان 225 في صوت من عند الطرمبة. اسمعوا معايا الصوت كده. تحس ان في حاجة مكسورة زي صوت شخللة. المهم الشباب ارسلوا لي فيديو، عرفت المشكلة منين، سببها ايه، وهنوريكم المشكلة فين بالظبط. المشكلة الحمد لله الطرمبة سليمة، يعني في صوت شخللة، في اهتزاز بالطرمبة. هنفك وهنقول لكم المشكلة فين بالظبط. طبعا فكينا الطرمبة يا شباب، باقي لها مسمارين ونشوف المشكلة فين مع بعض. فك يا سيف. المشكلة دي يا شباب يعني إذا استهونت بيها أو إذا أهملت فيها أو إذا تركتها بتتسبب لك في كارثة، تخرب الطرمبة، تخرب الصوف. ارفع فوق، اطلع ورا، تعال هنا. الله، اصبر. وين الفلنشة؟ الفلنشة وين؟ هات الكيس بسرعة، هات الكيس اللي جوه العربية ده ما فيهوش فلنشة. يا نهار ابيض، بس الله، ايه يا شباب، ايه اللي حاصل ده؟ لا، الاطراف متكسرة، ما فيش الفلنشة ما فيش. اوعى ها؟ اللي اشتريناها امس ما فيش الفلنشة يا شباب. ده مين اللي قفل؟ مين اللي اشتغل الشغل ده؟ مين اللي عمل ده؟ الله المستعان. ده حتى مش موجودة، نقول دي الألمونيا اللي اللي هنا. تمام. لا التانية يا باشا. بس لما ارسلوا لي الفيديو انا قلت اكيد الاطراف دي متكسره ولا حاجه. باين ان هي خربانه اهي، باين ان هي خربانه. انا شغال بدون فلانشه، فانا عرفت المشكله امبارح ورحت اشتريتها كامله. بس الفلانشه دي يا شباب، هات الفلانشه اللي معاك دي يا سيف. المفروض دي يا شباب، افتح الكيس، افتح يا باشا. يعني المفروض دي يا شباب تكون راكبه هنا بالوضع ده كده. المفروض دي تكون راكبه، دي مش موجوده اصلا. اقسم بالله يعني زي ما فكيته قدامكم، مش موجوده اصلا. دي تخرب عمود الطرمبة، تخلي تهريب زيت، انا ما اعرفش كانت ازاي. الله المستعان. عامة دي كانت مشكلة اليوم. طبعا ده طقم بيجي كامل، الاربع حبوب اللي هنا، اللي هم الاربع قطع دول بنغيرهم. حتى فيها مسمار مكسور هنا، انا شايفين في مسمار مكسور هنا. نحاول نفك نطلعه، الله يعيننا عليه. هنا بدأنا نفك الفلانشة دي، حاولنا فيها كانت دارة عشان نطلع المسمار المكسور فيها اللي انتوا شايفينه ده. والله انه صعب لانه متقفل بزي غيرة كده، صعب جدا انه يطلع. كانت عندنا البنط الصغيرة نحاول بجميع البنط، وين لما سوينا فيه فرق السنون العكس الصغيرة كلها متكسرة، وحتى لو موجودة السنون الصغيرة مش هتجيبه. ما كانش عندنا بنطة كبيرة. حاولنا فيه والحمد لله بفضل ربنا جاي معانا. دي المشكلة اللي كانت عندنا يا شباب، يعني مش أي صوت في الطرمبة تكون إن الطرمبة خربانة، لكن لو استمر بالوضع ده كان هيخرب الطرمبة. فالحمد لله لحقنا المشكلة. لو في أي صوت عندك في الطرمبة لا تشتغل، لازم تشوف المشكلة وين. والحمد لله المشكلة اتحلت. بس المشكلة الأكبر مش عارفين يا شباب، يعني الطرمبة ما كانتش مفكوكة قبل كده، فحد عنده معلومة يعني معقولة تكون انطحنت الفلنشة دي واختفت، ولا ما كانتش موجودة أصلا الفلنشة؟ يعني معقولة انطحنت وبقيت تراب الفلنشة؟
ممكن يكون باقي في حتت متكسرة، والله لا صعبة. مش موجودة خالص. معقول الوكالة نسيوا يركبوها؟ فالحمد لله المشكلة اتحلت. حبينا نعرفكم المشكلة دي وسبب الصوت اللي كان موجود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ينور عليك يا باشا.